حسناً، لنكن صريحين، دعونا نتحدث عن كيف سيغير الذكاء الاصطناعي طريقة دفعنا تقريباً لكل شيء. تخيلوا فقط، تخرجون هواتفكم وتضغطون مرة واحدة وتعلمون أن الذكاء الاصطناعي يحمي كل خطوة، يكتشف عمليات الاحتيال فورياً، ويمنع المحتالين بفحوص بيومترية أذكى من أي وقت مضى، ويتعلم حيلاً جديدة مع تطور التهديدات الأمنية. بريك تايم. لكن الأمر لا يتعلق بالأمان فقط. فالذكاء الاصطناعي يجعل المدفوعات أكثر تخصيصاً. هاتفي الآن يعرف مقهى الذي أفضله ويوصي بعروض أريدها حقاً، ولديه حتى روبوتات دردشة تصلح مشاكلي أسرع من أي إنسان. ولنكن واقعيين، الدفع بالصوت فقط هذه هي قمة الراحة. يا مساعد، ادفع ثمن الغداء، انتهى الأمر. لا محفظة، لا كتابة أرقام بطاقات، فقط كفاءة خالصة. يصبح الأمر أفضل حتى للأشخاص الذين لم يكن لديهم إمكانية الوصول إلى البنوك. تطبيقات مدعومة بالذكاء الاصطناعي تسهل على الجميع الانضمام إلى العالم المالي. تخيلوا واجهات بسيطة وأوامر صوتية وفحوص ائتمانية تفتح الأبواب أمام المزيد من الناس. في الأماكن التي تكون فيها البنوك نادرة، تحول هذه التقنية الهواتف إلى شريان حياة للفواتير والتحويلات المالية. وهنا يأتي دور المستقبل. الذكاء الاصطناعي وتقنية البلوكتشين يتعاونان. هذا يعني أن المدفوعات ستكون قريباً أكثر خصوصية وأماناً ولا مركزية، لا حاجة للوسطاء. بالإضافة إلى ذلك، يستمر الذكاء الاصطناعي في تعلم لغات جديدة وفهمنا بشكل أفضل، لذا فإن المدفوعات الصوتية ستصبح أكثر سلاسة. الخلاصة: الذكاء الاصطناعي لا يحسن المدفوعات عبر الهاتف فحسب، بل يغيرها بالكامل. من تعزيز الأمان وتخصيص تجربتي إلى جعل المدفوعات في متناول الجميع، المستقبل سلس وذكي وموجود في جيبي مباشرة. لذلك، في المرة القادمة التي أضغط فيها للدفع، أعلم أن الذكاء الاصطناعي يعمل بجد في الخلفية، وبصراحة أنا متحمس لذلك. شكرا لمشاهدتكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر إعجاب، وأرجو التفضل بأي طلب في مكان التعليقات، وأعطنا رأيك حتى نتحسن للأفضل، وفعل الجرس ليصلك إشعار بكل فيديو جديد. يشرفني انضمامكم لأسرة تعلم الحلول بتقنية، وذلك بالضغط على زر الاشتراك، فمعظم المشاهدين في قناتي هم غير مشتركين.